السلام عليكم الناس المتتبعين ديال صالونات مغربية عند هشام، مرحبا بكم والف مرحبا. كما تتشوفوا هذا السيد كاين في النواصر، عنده ال première وال deuxième. حاولت نتكلف ليه ب les salons، ب les séjours، حاولت نتكلف ليه بالبيوت النعاس، بالريدوات vague، بكل شيء، بالتريه، بالمسائل. تبعوا معايا هذا الفيديو هذا ان شاء الله باذن الله. هذا السيد هذا تكلف ليه بالماطله، بالثوب، بالعود، بالزربيه، بالمسائل، شي حاجة اللي هي qualité. هنا كما تتشوفوا هذا الثوب شي حاجة اللي هو بن شريف، ارضية اللي هي صم، دخل فيها الباج الطوب، دخل فيها ال doré اللي هو brillant حرير. حاولت ناخذ ليه هاد الكالدوه اللي هي دي لافي. هنا جيت الفرماجه ما خديتش ليه خديه حيت عنده العرض وعنده الطول، ما خديتش ليه خديه هكا. حاولت ناخذ ليه خديه L، خدمت فيها les carrés اللي هكا simple، وخديت فيها كالدوه اللي هي دي لافي simple. جيت هنا خديت ليه carré وكالدوه كما تتشوفوا حتى هي دي لافي بال cordon simple، وفي نفس الوقت درت ليه التلميطه اللي هي zigzag بال matelassé. شوفوا الاتقان، شوفوا la finition. 33 بلا pièce l'éponge، 33 بلا pièce. العلو ما تنديرش 28، ما تنديرش 28، ما تنديرش 29، ما تنديرش 26، تندير 31 في العلو باش تجينا جلسه مغربية وبلديه 1000%. من هنا حاولت ناخذ ليه الفرماجه اللي هي motif، motif اللي هو ورده، نفس الخديه نفس الفرماجه. هنا خديت ليه التلميطه اللي هي زيكزاك كما تشوفوا معايا. هنا حاولت ناخذ ليه rideau اللي هو panneau décoratif، هو هذا 3 plis. شوفوا كيفاش داير الخياطة ديالو 3 plis. وحاولت ناخذ ليه الفرانجه اللي هي les bonbons بهذاك ال mouliné. هنا كما تتشوفوا هذا ال rideau هذا اللي خدمته ليه store، تيطلع ويهبط بال mécanisme. ال mécanisme هو هذيك الترانغله فين لاصق ال rideau. هنا عنده جوج شراجم. حاولت كما تتشوفوا، تابعوا معايا ان شاء الله نبعد لكم باش تشوفوا. درت ليه جوج panneaux décoratifs. هنا خديت ليه جوج طبالي وخديت ليه 4 ديال les cendriers. السوندريات خديتهم بلا جاجه بلا والو. هنا كما تتشوفوا هذا السيد هذا تكلفت ليه بالايه القرانية، تكلفت ليه بهاد التريه اللي هي ديال مصر، كريستال حر ما تتصدي ما والو. راه déjà كنت درت لكم فيديو شحال هذا في اليوتيوب. تابعوا معايا في هذا الصالون هذا ومرحبا بكم والف مرحبا. هنا حاولت ناخذ ليه هاد les carrés و les caldaux في الكرونه باش نخرج الزربيه اللي هي عندي كرونه. شوفوا كيفاش جا وعطيونا رايكم. ومرحبا بالناس المتتبعين ديال صالونات مغربية عند هشام، وجيو عندنا راه عندنا الجديد في درب عمر، طلامات، شي حاجة qualité ديال بن شريف top، ما دايراش شي زواقه. اللي عند هشام راه ما غتلقاوهاش في السوق وما دايعاش في السوق. واللي مهم عند هشام العظيمي هو la qualité وال premier choix، الصبن ورد. راه الناس تيكتبوا لي في الكومونتيرات تبارك الله عليك خويا هشام، راه صالونك باقي هو هو، راه طلامطك باقيين هما هما. مرحبا بكم والف مرحبا عند صالونات مغربية عند هشام. وديروا معايا دويره. هنا كما تتشوفوا هذا الباب هذا راه صابتوا ليه حتى هو نفس ال trois D اللي عندنا بال chaîne. شوفوا كيفاش الخدمة ديالها. غير باش نفهمكم، هاد ال trois D اللي تتشوفوا فيها قسما بالله الا باليد، هادشي اللي تتشوفوا فيه هنا باليد، منقوش باليد. وها انتم باش تطيقوني وتعاودوا تاكدوا 100% الخدمة ديال اليد. انا راه غادي نمشي l'atelier ديالنا ان شاء الله باذن الله الجديدة اللي درنا ديال العود، وغنصور لكم الناس اللي خدموا شي حاجة اللي هي ال trois D. حنا تنخدموا بالعود اللي هو qualité premier choix ديال رومانيا، ماشي ديال فرنسا، ماشي ديال البلاد. شي حاجة اللي تتشقق من بعد الناس تلقاو مشاكل في الطبالي، اكثرية في الطبالي تلقاو مشاكل تتشقق. ولكن ضروري اللي عنده الطبلة دايرة حتى تكون فيها التلاقيه ضروري ما تتشقق. ها انتم تابعوا معايا ومرحبا بكم والف مرحبا. شوفوا les faces ديال الصالون كيفاش جا ما شاء الله. ها انتم كما تنوريكم هنا الماطله اللي هي زيكزاك. شوف الصم ديالها كيفاش داير، شوف la finition ديال الخدمة كيفاش داير، شوف ال cordon اللي تنخدموا به كيفاش داير، ما تيكحل ما والو. تابعوا معايا ومرحبا بكم والف مرحبا عند صالونات مغربية عند هشام. تابوناو باش راني عندي واحد 10 الفيديوهات كل نهار، غادي كل سيمانه وكل يومين 3 ايام غنحط لكم فيديوهات ديال الطلامط، ديال les salons، ديال les séjours. مرحبا بكم تمتعوا. قال لك اللي ما شرا يتنزه. هنا كما تتشوفوا هاد الخدادي درتهم فاليز، راه ما قسمتهمش من الفوق، الورده ديالها في البوكي شي حاجة في la façon قاده. وها انتم كما تتشوفوا وتابعوا معنا ومرحبا بكم والف مرحبا. وما نطولش عليكم في هذا الفيديو هذا حيت كاينين فيديوهات ان شاء الله غنحطهم لكم. هنا les carrés كما تتشوفوا كما قلت لكم راه درتهم لكم قرونه وحده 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 باش نخرج القرونه اللي عندي في الصالون. يلا بسلام عليكم ومرحبا بكم. هاد السيد راه تكلفت ليه بالناموسيات، ب les séjours، بالمسائل كاملة. ال séjour تا هو راه درت ليه فيديو غنحطو لكم ان شاء الله. تابعوا معنا ومرحبا بكم والف مرحبا عند صالونات مغربية عند هشام.